ديليس pistache من ارقى الحلويات اللي تقدروا ديروهم هذو العيد، يجوا بزاف بنان وبزاف classe كيما راكم تشوفوا، بطريقة سهلة وسريعة وانتم فريتوها. احتفظوا بالوصفه وخلوا لي commentaire و abonnez كالعادة. والحاجة نوجدوها ال crumble تاعنا اللي في récipient، نديروا مغرفه تاع الزبده، نزيدوا عليهم زوج مغارف تاع جوز ولا pistache، مغرفه كبيرة تاع السكر، مغرفه ونص تاع الفرينة. نلموهم مليح، نحلوهم بالحلال وندخلهم لل four على 180 درجه حتى يدي التحميره. نخلوه يبرد مليح ونرحيوه في ال hachoir. récipient واحد اخر نديروا 200 غرام تاع شيكولا بيضاء اللي كنت ذوبتها في حمام مائي، زدت عليها زوج مغارف تاع ال crumble اللي كنا خدمناه من قبل، وزوج مغارف تاع عجينه ال pistache. نخلطوهم مليح باش المقادير تاعنا يتمازجوا مع بعض ونتحصلوا على هذا الشكل. جيبوا اي moule عندكم في المنزل، انا كنت استعملت هذا ال moule على شكل دائري. نكملوا كامل الكمية وندخلوهم المجمد لمدة 15 دقيقه، نشوفوهم شدوا روحهم ونخرجوهم من المجمد. بالنسبة للقاعدة اللي استعملتها pâte sablée، نحط لكم الوصفة تاع pâte sablée في الفيديو الجاي. وما تنساوش تزينوهم كما حبيتوا وتقدموهم. وبلا ما تنسوا، اذا عجبتكم وصفة اليوم ما تنساوش خلوا لي commentaire شباب و abonnez.